اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. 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 اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن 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 اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن